السلام عليكم. السلطات الأمنية في تيزي وزو، كاين واحد موح الخمري، هاي البلاصة وين يبيع، تيزي وزو فيه. هاني جاي نقول لكم وش اسمها البلاصة. المدعو موح الخمري يبيع هنا تيزي وزو ville، وين supermarché اسمها هيبر باس بارك، تحمى غرا هكا بلاصة اسمها. زيد هذا ال vide صغير بين الزوج باطيمات، هنا ثاني كيبيعوا. هاو الشعب قاع يتينا تاع تيزي وزو، دوك يطيح لهنايا يعاوننا في التعليقات، يعرف البلاصة مليح مليح. اكتبوا كاع البلاصة في التعليقات. وهاهي الحانوت الصغير وين يخبي مع خاوته، هاو الحانوت الصغير هذا موح الخمري ولا ولاد الحرام يبيعوا ليكستا والغبرة. وآدم الوهراني ها وين يبيع. وسفيان بن شعبان راه يبيع في بلاصة اسمها نوفل فيل سليمانة ولي سيسون. خويا ماشي مشكل، موح الخمري ها هكذا نحي لكم السروال بالواحد برك. شتو موح الخمري؟ زيد سمير الخمري. كريم الخمري. ولاد البار هذو ما مش قبايل، هذو تقلب على الراسه تاعهم تلقاهم ولاد الحرك ولا ولاد البار. ادم رحموني. هذو راه جو كاع ولاد الناس. سفيان بن شعبان. سفيان تقول للناس باللي عندي خويا واصل، هاك تبيع فليسي سونتايا بلاصة اسمها سليمانه. هذو اليامات نبول لك على خوك الواصل، لا في النهار يرقدوا في الليل يبيعوا الخماج ديالهم حتى للزوج تاع الصباح، والعياط الطياح الدبازي كرهونا في المعيشة. خونا شميسو شوف لنا معاهم السلطات الامنية. مانيش انا اللي راني ناشد فيكم، انا راني خارج البلاد. الشعب في تيزي وزو راهي ناشد فيكم، هذو راهم خمجوها تيزي وزو ville. شوفوا لنا معاهم المنطقة سكان تيزي وزو، اكتبوها في التعليقات. ارجو منكم النشر هذا الفيديو على اوسع نطاق، بارطاجوه كاع الفيديو هذا. وعندنا ثقة في السلطات الامنية، راه جونا كاع ولادنا. وتيزي وزو ولاية ولا غير نحبها، نسابي منها، ناسها ما شاء الله فيها القاريين بزاف. هذا المخطط خبيث باش يضربوا الشباب المستقبل، parce que تيزي وزو خرجت بزاف ناس قاريين، وبلاصه ولاية تاع عباد قاريين، هم حابين يحطموا لكم ولادكم وبناتكم بالسموم هذه. اذا يجب علينا الردع، هذو ما نخلوهمش ما نحلبوهمش. اذا السلطات الامنية لدينا ثقة فيكم. سكان تيزي وزو راني هنا، تحياتكم، تحية لكم، تحية الجزائر، معا لتحطيم هذا المتغطرسين. سلام، نلتقي في الحلقة القادمة بحول الله.